ايش عبالك لا؟ زين، اقول لك، الجكسار مالتك 2015 وين؟ مو اخذت 16 وذيك اعطيته لاخوي. ها، اي، بيها خير، بيها خير. بس اجاوب. الو، عليكم السلام حبيبي. طبيت بالشارع، بس طب بالشارع وانا اجيك. يلا، طالع لك، طالع لك. الله، قلت بس اجيب الولد واجي، خذ ما يندل بالشارع. يلا، انا ما اطلع وياك لين شتم هو شوي. خوش، الله، تفضل وياي. تفضل. يا ست، جاي تقنعني انه انت الشيطان الرجيم والهذا يجي يوسوس لنا هاي؟ ايه، انا الشيطان. بابا، طير، طير. انا الشيطان، وراح اثبت لك من خلال الحكي. زين ست، ايش عندك هنا؟ شوف، هذا صديقك مصطفى كان اكبر حافي عرفه التاريخ. شلون بالله؟ هذا صديقك مصطفى، شوفه، كان كله خلق واحد حافي، النوب اشتغل صباغ احذية ووسوست له وخليته يبوك الاحذية مال استاذه، وبعدين كشفه وطرده، واشتغل بشركه وايضا وسوست له وخليته ياخذ رشاوي وطردوه. تعين بدائرة حكومية وخليته حرامي ثلاثي الابعاد. تاليتها ينكر فضلي. والله شلون نكر فضلك؟ لين ما عزمك على حفلة؟ يخسئ يتعلم على حفلته هذا. لا، شو مشكلتك وياه؟ ورا ما سويته اني هسه فضلي، وروح شوف ايش كاتب على بيت. والله حقك تزعل.